قد ما كليت ونوعت في les tacos، بصح التاكوس البسكري بنتو ادمان، يجي حار ومقرمش وبزاف بنين، سهل تمتم يوجد. تبعوا الاخير يشوفوني كيفاش نحضروا. اول حاجة كنت درتها قطعت les escalopes المربعات، ضفت الثوم اللي كنت درستو مع الملح مع التوابل، راح نخليهم اسفل الفيديو. غرف صغيرة تاع la moutarde مع عصره مليحة تاع قارص وشوية تاع الخل، مغرف صغيرة تاع la tomate concentrée مع مغرف تاع الهريسه وشوية تاع الزيت، فنجان صغير تاع الحليب تقدروا تعوضوه ب la crème fraîche وتخلطوه. وغطيت الدجاج papier film وخليته يمتص التتبيله تاعو. كنت درت دلكه صغيرة تاع الفطير، اني دائما نشاركها معاكم، ولا حبيتوا الوصفة تدخلوا للصفحه تاعي، وانتم تقدروا ديروا اي وصفه تاع فطير ولا مسمن تعرفوها. بعد ما دلكت العجينة تاعي وخليتها تريح، شكلتها اللوزات يكونوا كبار، كل لوزه فتحتها على سطح العمل بشوية تاع الزيت، وركزوا على الجوانب هكا باش ما تتقطع لكمش الورقة، وطيبتها على الطاجين وما تخليوهاش تحمر لكم بزاف، خليوها تاخذ لكم غير هاد اللون الذهبي. بعد ما طيبت ورق الفطير تاعي كامل، في نفس الطاجين درت شوية زيت مع الدجاج اللي كنت مارينيتو، وضفت حبه طوماطيش اللي كنت قطعتها مربعات صغار مع حبيبه فلفل حلو وزوج حبات حار وحبه تاع البصل كنت قطعتها مربعات صغيرة تاني، طيبتهم على الطاجين حتى يطيبوا كامل. دوكا كلش راهو واجد، جبت ورقة الفطير اللي كنت طيبتها، درت لها كمية مليحة من ال fromage blanc مع les frites اللي كنت قليتهم، درت الدجاج اللي كنت طيبته مع ال fromage râpé من فوقها، وغلقت ورقة الفطير وروليتها كيما نروليو les tacos، وخليتهم يحمروا على طاجين يكون فيه شوية زيت، كيما تقدروا تحمروهم على الطاجين اللي طيبتو فيه الشاورما تاعكم. تاكوس البسكري تاعي راهو واجد، جا بزاف بنين، وانتم قولوا لي لا جربتوه واش رايكم فيه، وبالصحه والراحة.